السلام عليكم. فيديو السابق كنا شفنا المشاكل ديال topologie redondance، وقلنا حنا باش نحلو هذا المشكل ديال redondance غنخليو غير طريق وحده من هاد ال source الى ال destination. ديك الساعة ال PC بغى يتواصل مع ال serveur غادي يتواصل مع من الطريق. قلنا ايضا ان تيكون عندي واحد البروتوكول وقلت يتكلف لينا به هادشي كامل. بالنسبة لذاك البروتوكول سميتو ال STP. بالنسبة لل STP هي اختصار spanning tree protocol. هاي spanning tree protocol. غادي نشوفو دابا كيفاش تخدم هاد البروتوكول ديال STP. اللي نفترض ان عندي واحد topologie redondance، ها هي topologie redondance هي هادي. عندي هنا واحد 4 ديال switch وعندي بزاف ديال المسارات من هاد ال source الى ال destination. سميتها عندي واحد PC مربوط مع ال switch الاول، عندي واحد PC مربوط مع ال switch الثالث. عندو بزاف ديال الطرق يقدر يتواصل مع من الطريق ولا من الطريق مثلا، ولا الطريق ولا الطريق مثلا. يعني عندو بزاف ديال الطرق. من تيكون عندي بزاف ديال الطرق تيتشكل ليا دوك 3 ديال المشاكل: trame en double، l'instabilité de la table d'adresses MAC، la tempête de diffusion. كاع هادو مشاكل تيتشكلوا هي اللي كانت عندي ديك ال topologie redondance. بالنسبة للبروتوكول ديال STP شنو غادي يدير؟ غادي يخلي لي غير طريق وحده من عند ال source الى ال destination. يعني مثلا ال PC بغى يتواصل مع ال PC غادي يخلي له غير طريق وحده فقط، يعني غادي يتواصل معاه من الطريق. دابا اي source بغى يتواصل مع ال destination غادي يكون عنده غير طريق وحده فقط. هذا هو الوظيفة ديال هذا البروتوكول ديال STP، ديما غادي يخلي غير طريق وحده من عند ال source الى ال destination. هنا البروتوكول ديال STP غادي يتبع واحد 4 ديال الخطوات باش يخلي ديما غير طريق وحده فقط من عند ال source الى ال destination. قلنا تيدير واحد 4 ديال les étapes. بالنسبة لاول étape تيدير هي choisir le pont racine، يعني تيحدد pont racine، هي choisir le pont racine. بالنسبة لثاني خطوة تيدير هي تختار les ports racines، هي choisir les ports racines. بالنسبة لثالث مرحلة تيدير هي تيحدد les ports désignés، هي choisir les ports désignés. وبالنسبة لاخر مرحلة تيحدد les ports alternatifs ولا تيتسماو bloqués، هاي choisir les ports alternatifs ولا تتسمى bloqués. بالنسبة لهادو من المراحل الاربعة اللي تيدير البروتوكول ديال STP باش يخلي ديما غير طريق وحده فقط من عند ال source الى ال destination. اول مرحلة هي choisir le pont racine. ثاني مرحلة تيختار les ports racines، كاين فرق بين pont و port. ثالث حاجة تيحدد ليا les ports désignés، واخر حاجة تيحدد ليا les ports alternatifs ولا تيختار les ports alternatifs. نفترض مثلا ان ال adresse MAC ديال ال switch، يعني ال switch كامل عنده واحد ال adresse MAC هي مثلا 1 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 1، هذه هي ال adresse MAC ديال ال switch. بالنسبة لل switch الثاني ال adresse MAC ديالو هي 2، ال switch الثالث ال adresse MAC ديالو هي 3، وال switch الرابع ال adresse MAC ديالو هي 4. بالنسبة لهذا غير exemple، قلنا ال switch الاول ال adresse MAC ديالو هي هادي، ال switch الثاني كامل 2، ال switch الثالث كامل 3، وال switch الرابع كامل 4. ونفترض ايضا ان هاد ال interface هادي مثلا Fast Ethernet، هادي Fast Ethernet، وهادي Fast Ethernet، وتادي Fast Ethernet. وبالنسبة لهادو Giga Ethernet، يعني هاد الكابل وهاد ال câble Giga Ethernet، يعني عندي 2 ديال Giga Ethernet و4 ديال Fast Ethernet. نشرحو دابا المراحل الاربعة. اول مرحلة قالك choisir le pont racine، تقدر تصادم معاه بال pont racine ولا تتسمى switch racine، هاي switch racine، ولا تقدر تصادم معاه بالسمي ديال root bridge، هاي root bridge، ولا تقدر تصادم معاه مثلا ب root switch. قلنا دابا ال pont racine تقدر تصادم معاه مثلا ب switch racine ولا root bridge ولا root switch، كاملين بحال بحال يعني نفس السمية. علاش هما باقيين محتفظين بهاد السمية ديال ال pont وحنا دابا خدامين في switch؟ بكل بساطة لحقاش هاد البروتوكول ديال STP كان قديم بزاف وكان تخدم ليا في هذيك ال équipement ديال pont، يعني تخدم ليا في ال équipement ديال bridge. داكشي علاش احتفظوا بهاد السمية تيسميو pont racine ولا switch racine بحال بحال. قلنا لحقاش هاد البروتوكول ديال STP كان قديم واحتفظوا بهاد السمية ديال pont لحقاش هو كان تخدم لينا في هذيك ال pont. يعني دابا لو بقيتي تكتبتي مثلا pont racine ولا switch racine بحال بحال. قلنا دابا اول خطوة تيدير هاد البروتوكول ديال STP هي تيختار ليا pont racine. في ال topologie كاملة تيكون عندي pont racine واحد، قلنا تيكون عندي pont racine واحد في ال topologie كاملة. شكون غادي يكونوا قول pont racine؟ هاد السويتشات كاملين غادي يرسلوا بعضياتهم واحد ال message تيتسمى hello. قلنا كاملين غادي يبداو يرسلوا بعضياتهم واحد ال message تيتسمى hello. شنو غادي يقول في هاد ال message؟ هاد ال switch الاول غادي يقول انا هو ال pont racine، ال switch الثاني تا هو غادي يقول انا هو ال pont racine، ال switch الثالث كذلك، وال switch الرابع كذلك. يعني كاملين تيرسلوا واحد ال message ديال hello. بالنسبة لذاك ال message تيتسمى بال BPDU. بالنسبة لل BPDU هي اختصار ل Bridge Protocol Data Unit. قلنا Bridge Protocol Data Unit. بالنسبة لهذيك السمية قديمة دابا ولات تتسمى بال hello. كاع les messages ولاو تيتسماو بال hello، تيرسلوا بعضياتهم واحد ال message ديال السلام كاملين، تينوضوا تيقولوا انا هو ال pont racine. بالنسبة لل message ديال ال hello ولا ال BPDU تيتكون من 8 ديال les octets، هاهي 8 ديال les octets، تتكون مقسمة على هذا الشكل. تتكون عندي هنا جوج octets لحاجة تتسمى ال priorité، وبالنسبة داكشي اللي بقى يعني 6 octets، هاهي 6 octets تتبقى ال adresse MAC. حنا عارفين ان ال adresse MAC تيكون فيها 6 ديال les octets باش غنحسبوها، كل octet تيكون فيه 8 ديال les bytes. عندي هنا 6، غندير 6 في 8، 6 في 8 شحال؟ هي 48 bits. هاي ال adresse MAC تيكون فيها 48 bits. وبالنسبة لل priorité قلنا تتكون جوج octets، من تنقولوا جوج octets يعني 16 bits، لحقاش حنا عارفين ان واحد octet، هاي واحد octet تساوي 8 ديال les bits. يعني لو بقات كانت عندي جوج ديال les octets شحال غتساوي؟ تتساوي 16 bits. ولو بغيت نخرج هاد القيمة ديال priorité شنو تندير؟ تندير جوج أس 16 غتعطيني 32768. بالنسبة لهادي par défaut يعني كاع les switch كاملين القيمة ديال ال priorité ديالهم هي 32768. قلنا دابا حنا كاع les switch تيديروا يرسلوا لبعضياتهم واحد ال message تيتسمى ال BPDU، كاملين تيقولوا انا هو ال pont racine. في هاد الحالة هاد les switch كاملين تيديروا بيناتهم واحد الانتخابات يعني élection، تيختاروا غير واحد اللي خاصو يكون pont racine. كيفاش غتتم هاد الانتخابات؟ اللي تتكون عنده اقل priorité هو تيكون pont racine، يعني ال switch الاول اللي كانت عنده اقل priorité هو اللي غادي يكون pont racine، ولا ال switch الثاني ولا ال switch الثالث ولا ال switch الرابع. حنا قلنا par défaut تتكون عندهم نفس ال priorité، هادي par défaut نهار تشري switch تتصيب فيه 32768، يعني كاملين متساويين. شنو غادي يديروا؟ غادي يدوزو l'adresse MAC اللي عنده اقل adresse MAC هو اللي غادي يكون pont racine. في هاد الحالة ال switch الاول ال adresse MAC ديالو هي 1، ال switch الثاني هو 2، 3، 4، يعني اللي عنده اقل adresse MAC دابا هو ال switch الاول، يعني هذا هو اللي غادي يكون pont racine. حنا دابا حددنا شكون هو pont racine، قلنا اللي تكون عنده اقل priorité. في حاله تساوي ال priorité تيدوزو l'adresse MAC، اللي عنده اقل adresse MAC هو اللي غادي يكون pont racine. حنا افترضنا ان ال adresse MAC ديال ال switch هي 1، adresse MAC ديال ال switch هي 2، هذا 3 وهذا 4، يعني اقل adresse MAC هي 1. كيفاش اللي عنده اصغر adresse MAC؟ بحال هذا المثال، مثلا عندي ال switch الاول ال adresse MAC ديالو هي هادي، وال switch الثاني عنده ال adresse MAC هي هادي، ديما تنبداو بالشمال، يعني تنبداو من هنا، الواحد مع الواحد قد قد، جوج مع جوج قد قد، 3 و zéro، يعني ال zéro هي الصغيرة، يعني هذا هو اللي غادي يكون pont racine. بحال هكا تنخدمو في l'adresse MAC، ما تنبداوش من هنا، ما تنبداوش من اليمين، تنبداو ديما باليسار. ديما تنشوفو الرقم الاول، واحد مع الواحد قد قد، جوج مع جوج قد قد، 3 و zéro، ال zéro هو الصغير، اذا هذا هو اللي غادي يكون pont racine، الحق ال zéro صغير من 3. قلنا ديما تنبداو باليسار ماشي اليمين. حددنا دابا شكون هو ال pont racine، هو ال switch الاول، حقاش عنده اصغر adresse MAC. في هذه الحالة les interfaces ديال ال switch كاملين غادي يكونوا في حاله تسمى designated forward، هاي designated forward، تادي غتكون designated forward، تادي غتكون designated forward، يعني في الحالة ديال forwarding. بالنسبة لهادي تعتبر قاعدة كاع les ports ديال pont racine تيكونوا في الحالة ديال designated، هي désigné. تعلمنا دابا كيفاش غنحددوا ال pont racine، قلنا لي تكون عنده اقل priorité ولا تيكون pont racine. في حاله التساوي تندوزو l'adresse MAC، اللي عنده اقل adresse MAC هو اللي غادي يكون pont racine. من حددنا دابا ال pont racine كاع les interfaces ديالو تيكونوا في الحالة ديال designated forward. ندوز دابا المرحلة الثانية تنختاروا les ports racines. قال لك عاوتاني في كل switch ماشي pont racine، يعني هذا هو ال pont racine، يعني كاع les switch الاخرين ماشي pont racine، يعني switch الثاني، switch الثالث، switch الرابع. يعني في كل switch ماشي pont racine خاصني نصيب واحد port اللي خاصو يكون port racine، يعني في ال switch خاصني ضروري يكون عندي واحد port واحد يكون port racine، ال switch الثالث تا هو خاصني port واحد اللي غادي يكون port racine، وال switch الرابع تا هو خاصني port واحد اللي غادي يكون port racine. قلنا دابا خاصنا نحددو les ports اللي خاصهم يكونوا racine في كاع les switch اللي ماشي pont racine. فرقوا بين pont racine و port racine. بالنسبة les ports هما هادو، بالنسبة لل pont هو ال switch كامل، ال switch كامل تيتسمى pont racine. وبالنسبة les ports هما هادو، اما les ports هما هادو، واحد فيهم غادي يكونوا غير port racine. كذلك ال switch فيه 3 ديال les ports، واحد فيهم غادي يكونوا غير port racine. وكذلك ال switch فيه 3 ديال les ports، port واحد غادي يكونوا غير port racine، تتسمى ال port racine ولا تتسمى root، هاي root port، لحقاش ال root هي ال racine. قلنا حنا في كل switch ماشي pont racine، يعني ال switch الثاني والثالث والرابع خاصني ضروري نصيب port واحد خاصو يكون root port ولا port racine. نعاود هادشي باش ما نتلفوش. قلنا كاع les switch اللي ماشي pont racine، يعني ال switch الثاني والثالث والرابع هادو ماشي pont racine. خاصني ضروري نصيب port واحد، يعني port واحد فيهم خاصو يكون port racine، يا هذا يا هذا يا هذا. وكذلك ال switch الثالث خاصني نصيب port واحد اللي غادي يكون port racine، وكذلك ال switch الرابع. نبداو حنا بال switch الثاني، فين هو ال port اللي خاصو يكون port racine. هنا خاصني نكون حافظ واحد الجدول، هذاك الجدول تتكون فيه l'interface فيه le coût، يعني التكلفة ديال هذيك l'interface. على سبيل المثال l'interface ديال الايثرنت، ها هي ال Ethernet، le coût ديالها هو 100. اذا كانت عندي مثلا Fast Ethernet، ها هي Fast Ethernet، ها هي Fast، le coût ديالها هو 19. ولا كانت عندي Giga Ethernet، ها هي Giga Ethernet، le coût ديالها هو 4. Ethernet le coût هو 100، Fast 19، Giga Ethernet 4. يعني قد ما كانت السرعة ديال l'interface كبيرة قد ما تيكون le coût صغير، لحقاش جيجا تدوز لي 1000 ميجا، ال Fast 100 ميجا، والايثرنت 10 ميجا. ايثرنت من تدوز لي 10 ميجا le coût هو 100، ال Fast من تدوز لي 100 ميجا le coût هو 19. بالنسبة للجيجا تدوز لي 1000 ميجا، اذا le coût هو 4. بالنسبة للجدول حاطاه المنظمة ديال IEEE، IEEE. خاصنا نحفظوه. قلنا ال Ethernet 100، Fast Ethernet 19، وال Giga Ethernet 4. فاش غادي يفيدني انا هذا الجدول؟ يقول لي غادي يحدد لي فين هو ال port racine. نبداو ال switch الثاني. بالنسبة لل switch الثاني الا بغا يمشي على ال port racine، الا مشى من هنا بشحال غادي يمشي؟ غادي يمشي ب 19. هاي ال Fast Ethernet قلنا le coût ديالها هو 19. نفترض مشى من هنا، الا مشى من هنا غادي يمشي ب 4، هاي 4 لحقاش Giga Ethernet، وغادي يطلع من هنا هاي زائد 19، 4 زائد 19 هي 23. يعني الا مشى من هنا غادي يمشي ب 23. الا بقى تمشى من التحت غادي يمشي بال Fast Ethernet يعني 19، غادي يدوز هنا عاوتاني ب 19، غادي يمشي هنا عاوتاني ب 19، يعني 19 في 3، 19 في 3 هي 57. فين يجي هنا اقل تكلفة اللي غاديني عند port racine هي هادي، لحقاش هنا غاديني ب 19، الا مشى من هنا غادي يمشي ب 19، مشى من هنا غادي يمشي 4 زائد 19، اما الا مشى من هنا غادي يمشي ب 19 زائد 19 زائد 19. يعني هادي غتكون هي ال route port في الحالة ديال forward، هاي RP ولا R في الحالة ديال forward. تنديرو هنا R لحقاش port racine هي root port، هاي root port في الحالة ديال forward. غندوز دابا ال switch الثالث. بالنسبة للتكلفه هنا اللي غاديني عند ال port racine غاديني ب4، لحقاش هنا عندي Giga Ethernet. الا مشى من التحت غادي يمشي ب 19 زائد 19، هاي 19 الاولى غادي يطلع 19. الا مشى من هنا غادي يمشي ب 19 زائد 19، يعني احسن طريق ديالو هي هادي. هنا غادي يمشي غير ب4، يعني هادي غتكون root port في الحالة ديال forward. غنشوف دابا ال switch الرابع. بالنسبة لل switch الرابع الا مشى من هنا غادي يمشي ب 19، هي ال Fast Ethernet. الا مشى من هنا غادي يمشي ب 4 زائد 19، هاي 4 الاولى زائد 19. الا مشى من هنا غادي يمشي ب 19 زائد 19 زائد 19، يعني احسن طريق هنايا هي هادي، غادي يمشي غير ب 19 فقط. يعني هادي غتكون root port في الحالة ديال forward. غادي نكون دابا سالينا l'étape الثانية ديال كيفاش نحددو ال port racine. قلنا كاع les switch اللي ماشي port racine، يعني switch الثاني والثالث والرابع، خاصنا ضروري نصايبو port واحد اللي غادي يكون في الحالة ديال port racine ولا root port. ال switch الثاني صبنا ال port racine ديالو هو هذا، ال switch الثالث صبنا ال port racine هو هذا، وال switch الرابع صبنا ال port racine ديالو هو هذا. يعني port واحد اللي خاصو يكون port racine. غندوز دابا المرحلة الثالثة، غنختارو les ports désignés، ها هي choisir les ports désignés. كيفاش تنحددو les ports désignés ولا تسمى designated port؟ خاصني في كل segment، على سبيل المثال هاد ال segment هادي خاصني ضروري نصيب port désigné. ها هو عندي هنا port désigné، هاد ال segment عندي port désigné، وهاد ال segment عندي port désigné. بقات ليا هاد ال segment الاولى، بقات ليا هاد ال segment الثانية، بقات ليا هاد ال segment الثالثة. يعني عندي ثلاثة ديال les segments ما فيهمش هذيك designated port. قلنا دابا هاد ال segment الاولى ما عندي حتى port désigné، هاد ال segment تاعي ما فيها حتى port désigné، وهاد ال segment تاعي ما فيها حتى port désigné. نبداو حنا بهاد ال segment ديال الاولى، يعني بين ال switch الثاني وال switch الثالث، نحيدو هادو تنرجعو لهم. انا باش نحدد فين هو ال port désigné في هاد ال segment، غنشوف ال switch الثاني شحال كندفع باش يوصل عند ال port racine. كندفع هنا 19 لحقاش خدام هنا Fast Ethernet. بالنسبة لل switch الثالث شحال كندفع؟ كندفع 4 لحقاش انا خدام هنا ب Giga Ethernet. مادام ال switch الثالث كندفع 4 باش يوصل عند ال port racine، يعني هنا دفع 4. وبالنسبة لل switch الثاني كندفع 19 باش يوصل عند ال port racine. مادام 4 هي القليلة، اذا هذه غتكون في الحالة ديال designated forward، هاي port désigné. حنا صبنا في هذا ال segment فين هو ال port désigné هو هذا. غادي نشوفو دابا ال segment التحتاني بين ال switch الثالث وال switch الرابع. بالنسبة لل switch الثالث شحال كندفع باش يوصل عند pont racine؟ كندفع 4، ها هي giga Ethernet يعني يدفع 4. وبالنسبة لل switch الرابع شحال كندفع؟ كندفع 19، لحقاش عندي هنا Fast Ethernet، ها هو هنا دفع 19 وهنا 4. مادام ال switch الثالث دفع 4 اذا هادي غتكون في الحالة ديال designated forward. علاش هادي designated forward؟ لحقاش ال switch الثالث كندفع هنا 4 باش يوصل عند pont racine. تنشوفو منين خرج، ها هي ال root port ديالو كندفع 4، بينما ال switch الرابع كندفع 19، ها هي ال root port ديالو كندفع هنا 19. مادام 4 هي الصغيرة اذا هادي غتكون في الحالة ديال designated forward. بقات لينا اخر segment هي هادي بين ال switch الثاني وال switch الرابع، هادي هي اخر segment. غنشوفو ال switch الثاني شحال كندفع باش يوصل عند pont racine، كان هنا دفع 19 لحقاش عندي هنا ال Fast Ethernet. بالنسبة لل switch الرابع شحال كندفع؟ تا هو دفع 19 لحقاش عاوتاني عندي هنا ال Fast Ethernet، ها هي 19. اما هنا متساويين، شنو غادي يدير؟ غادي يشوف ال priorité ديال ال switch الثاني وال switch الرابع. ال priorité ديال ال switch الثاني هي 32768 تتكون par défaut، وكذلك ال switch الرابع نفس ال priorité هي 32768. في هاد الحالة عاوتاني تساواو، تيدوزو l'adresse MAC اللي عندو اقل adresse MAC واللي غادي يكون port désigné. بالنسبة لل switch الثاني adresse MAC ديالو هي هادي، هي 2. بالنسبة l'adresse MAC ديال ال switch الرابع هي 4. اذا l'adresse MAC ديال ال switch الثاني قل من l'adresse MAC ديال ال switch الرابع، اذا هادي غتكون port désigné، هاي designated في الحالة ديال forward. وبالنسبة لاخر مرحلة هي تنقلب على les ports alternatifs، هذاك الشيء اللي بقى تيكون bloqué. على سبيل المثال هادي bloqué تكون في الحالة ديال block، هي BLK، هادي غتكون block. وبالنسبة لاخر واحد هو هذا، يعني هادي حتى هي غتكون block. مادام هي ما هي port racine ما هي port désigné، اذا بقات لي حاله وحده هي block. باش نتاكدوا من هادشي واش صحيح ولا لا، شحال عندي هنا من كابل؟ عندي 6، هاي 6 ديال الكابل. شحال عندي هنا من switch؟ عندي 4. تندير 6 ناقص 4 شحال غتعطيني؟ تعطيني 2، غنزيد عليها 1، 2 زائد 1 غتعطيني 3. خاصني نصيب هنا 3 ديال les câbles bloqués، اول الاول الثاني الثالث، هذه قاعدة. تنديرو عدد ديال les câbles، ها هي 6 ديال les câbles ناقص العدد ديال les switch هما 4، تعطيني 2، تنزيد عليها 1، 2 زائد 1 تعطيني 3، يعني خاصني نصيب 3 bloqués، الاولى الثانية الثالثة. دابا اي source بغا يوصل على شي destination عندو طريق وحده فقط. على سبيل المثال ال PC بغا يتواصل مع ال PC عندو طريق فقط، الا بقى داز من هنا غادي يصيب هنا bloqué، يعني ميمكنلوش يدوز من الطريق. لا داز من الطريق غادي يصيب ان هادي bloquée، يعني ميمكنلوش يدوز من الطريق. لا بغا يدوز من الطريق غادي يصيب هادي bloquée، يعني ميمكنلوش يدوز حتى من الطريق. نفترض دابا هاد ال PC بغا يتواصل مع ال PC عندو طريق وحده، لا بغا يدوز من هنا ميمكنش، بغا يدوز من هنا ميمكنش لحقاش هي bloquée، عندو طريق وحده هي هادي، غادي يمشي من هنا ويدوز من هنا. لاحظتو ديما تتكون عندي طريق وحده من عند ال source الى ال destination. دابا اي PC بغا يوصل على شي PC واحد اخر تكون عندو طريق وحده. هنا غنكونو حلينا كاع المشاكل اللي دوينا عليهم في الفيديو السابق ديال trame en double، l'instabilité de la table d'adresse MAC ولا tempête de diffusion، يعني البروتوكول ديال STP دارو باش يحل لنا هاد المشاكل ثلاث. غادي نخلي لكم هاد ال exercice تخرجوا. عندي هنا 4 ديال les switch مربوطين مع بعضياتهم، هنا ب giga Ethernet والوسط Fast Ethernet. غنعتبروا ان عندهم نفس priorité هي 32768. بالنسبة l'adresse MAC ديال ال switch الاول هي 1، ال switch الثاني هي 2، ال switch الثالث هو 3، وال switch الرابع هو 4. بالنسبة للفيديو الجاي غنبداو بيه غنديروا له التصحيح. وهادشي كاين في هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.